السلام عليكم خاوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقة. كما عودناكم دائما كاين جديد. اليوم جبنا لكم chambre مينينا. هذه مينينا style importation، خدمناها في local وحنا جزائريين انا نبدعوا سلعه بلادنا كيما l'importation. هذه ادوها انا على رقبتي. خاوتي خواتاتي اضربوا عليها لمحه ونعاود نشرح لكم هذه ال chambre ان شاء الله. بعد ما ضربتوا عليها النظرة خاوتي راح نوريكم la garde-robe تاعها ونوريكم ال banquette تاعها la coiffeuse table de nuit. بسم الله نبداو ب la garde-robe تاعها. la garde-robe تاعها اللي خرجت قوة وحنا الجزائريين انا نبدعوا لكم. هذه مخدومة local، هذه من منتوجات اثاث ثقة، toujours خدمتنا. هذه la garde-robe تاعها فيها 2 متر 40، درنا لها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. زدنا لها رجعت deux bas فيها deux tiroirs، نعاود نقول لكم بلي la garde-robe تاعها فيها 2 متر 40 والطول تاعها فيها 2 متر 15. هذه بدعناها درنا لها deux portes ouvrantes. نبداكم بالباب الاولى بسم الله. هذه باب ouvrante درنا لها 4 les étagères. toujours عند اثاث ثقة نخدم لكم بلي تسع. كي نديرو 4 les étagères يعني 5 طبقات. la finition خاوتي ما نحكيلكمش. نزيد نوريكم coulissante. هنا درنا لها la garde-robe تاعها، هنا تجي tringle وطاجيره. وبين ال séparation وال séparation فورسيناها حاجة ولا دير. نعاودو نولو الباب deuxième. هنا درنا لها 3 طاجيرات. تلفت خيرك يلا. وعند اثاث ثقة دائما تلقاو غير la finition bien finie bien propre. نزيدو الباب deux trois quatrième ouvrante كذا ومثليه 4 طاجيرات يعتبروا 5 طبقات. la finition خاوتي كلمة واحدة. نعاودو نروحو لل banquette تاعها. ال banquette تاعها اللي خرج شباب بزاف. خدمنا ثاني على حساب la garde-robe كاع بال HDF، هنا بال capitonnage. ال banquette تاعها يخرج 1 متر 60 على 1 متر 90. نزيد نوريكم la coiffeuse les tables de nuit تاعها. La table de nuit تاعها درنا لها deux tiroirs avec lette هنايا. نبداو لكم بال tiroir الكبير الله يبارك، هاو ليكم la finition bien finie. زدنا لكم tiroir secret هنايا كذا ومثله. La finition عند اثاث ثقة toujours كاينه. هنايا درناها بزجاج noir وال design هنايا على حساب la garde-robe design واحد. نروحو la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة fort بزاف. La coiffeuse تاعها هاي لكم خاوتي، درنا لها هنا زجاج noir، هنا زجاج بال blanc، design هنايا على حساب la garde-robe. والمفاجأة الكبرى درنا لها deux portes ouvrantes avec pouf، حاجة moderne. خوتي خواتاتي هذا خدمناها لكم spécial على حسب الطلبات تاعكم. La coiffeuse تاعها هنايا فيها style bureau. نزيدو نوريكم درنا لها deux portes ouvrantes. Avec deux tiroirs. هاهم ليكم خاوتي. وهنا زدنا لها LED. خاوتي خواتاتي، زدنا جبنا لكم حاجة moderne ودرنا لكم هنا tiroir secret. الاخت هنايا تحط ذهبها، تحط دراهمها، هاوليكم tiroir secret ماشي باين، حاجة moderne، حاجة fort. خاوتي خواتاتي، هذه السعر تاعها درناه ب 16800 برك بالتوصيل والتركيب على 48 ولاية. اساس ثقة toujours راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. ديروا لنا les j'aime، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، حنا رانا في خدمتكم. وحاجه خرجت تحفة خاوتي خواتاتي، ودوك راح تشوفوها بنظره ليليه وعطونا رايكم. خاوتي خواتاتي، واش نقول لكم، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا رانا في الخدمة. خاوتي خواتاتي، بعد ما شفتوها بالنظرة الليلية، احنا واش نقول لكم، انتم تبعونا ب les j'aime ونشوف الفيديو هذا شحال يلحق، وانا نزيد نبدعكم ان شاء الله، ونعاود ناكد لكم ونكرر لكم السعر تاعها. هذه ال chambre يدير 16800 بالتوصيل والتركيب، 48 ولاية، احنا في خدمتكم. ونزيد نذكركم على ال pack promotion، هذا ال pack toujours يبقى 3 ملايين. بعد ما قلنا لكم فيه sommier coffret كاع bois، porte فيها matelas D 30، porte-manteau، زوج مخيد، مسند، وبوف تاع الريش، هذو ب 3 ملايين برك. خاوتي وكثروا les j'aime باش نشوف روحي انا شحال وصلت بهذه ال chambre باش نزيد نبدعكم ان شاء الله، وحنا في الخدمة. تابعوني في الصفحة في اليوتيوب، كثروا les j'aime وانا في الخدمة. سلام.